هذه المهنة تاع تصليح الساعات من تعلمتها الوالد ربي يرحمه. الوالد حياته كامل تصليح تاع الساعات، ومعروفين احنا ملقبين في فرجيوه باسم الساعلجي. كما كيقولوا اللقب تاعنا بالمهنة سابقة اللقب، معروفين باسم الساعلجي قبل اللقب تاع العائلة. والشيخ ربي يرحمه تعلمها عن نفسه كما نقولوا حنايا، وزاد تعلم على ناس خلاف حتى اكتسب خبرة، ولا كما نقولوا المصطلح العلمي هذاك النوتو ديداكت. وبالتالي انا كي بديت نكبر تعلمت عليه، كنت شاك فوا نقرا وقت العطلة نروح لعندو نتعلم بالعقيلة حتى زيت عليه الميتي هذا. لحق الظروف وين حبست خلاص وهكذاك، وكملنا احنا المهنة هذه وحافظنا عليها وما زلنا معها، ونزيدوا إذا كان قبلوا ولادنا يتعلموها نعلموهم في المهنة هذه. احنا فيما يخص هذه الساعات تاع الميكانيك، هذو الساعات نقصت شوية اليد العاملة اللي تخدم الميكانيك. فيما يخص التكوين وتكوين تاع الشبيبة وهذيك ما كانش أماكن للتكوين. هنا في ولاية ميلا قادر تحوس ما تلقاش 2-3 اللي يخدموا المهنة هذه. خص قطع الغيار تاع الساعات، كاين بعض الماركات كما نقولوا عندهم قطع الغيار، وبعض الماركات غير موجودة، بالتالي راح تكون قطع الغيار ناقصة بزاف. الأغلبية نعتمدوا على القطع القديمة. هما الساعات هذو كاينه فترة هكذا وين نخافض المستوى تاع العمل تاع ساعاتي، جا البورطابل هذا كذا منا نقصت، ومن بعد زادوا عاودوا ولاو ليهم الناس في الفترة الأخيرة هذه زاد تصاعدت الساعة، ولاو يكتسبوا السيع الناس، بداو يهربوا شوية من البورطابل. القدرة الشرائية تاعنا وهذيك الوقت شوية غالي، وهذيك الإنسان كما كيقول المثل العام قيس. الإنسان يطلب من سلطات ولاية ميلا هنا باه ينظروا لينا على الظروف هذه اللي كنخدموا فيها برا في الشتاء والنو وكذا، باه نقدروا نطوروا هذه المهنة ونقدروا نمدوا أكثر من هكذا، على خاطر ما الحرف هذه قاعدة تندثر وتروح، باه نقدروا نحافظوا عليها هكذا. برا ما نقدرش نطول بزاف. ساعة تاع اليد من اللي بديت نعرف صلاحي وانا عندي ساعة فوالا، ونمشي الماركات مش من الفايدة ما على باليش عندها شارم، انا نوتر شارم رجولية على باليش حاجة كيما هاك. مام الساعة بالنسبة لي انا كون نحي الساعة من يدي ما تبان لي شغل نقصني حاجة ولا. مع ظهور الهاتف النقال البورتابل اللي هو يختصر عدة أجهزة، منها الهاتف، منها الكاميرا، منها المسجلة، ومنها الساعة، وبالتالي الاستعمال المفرط لهذا البورتابل خلى الناس تتنازل ولا تتخلى عن استعمال الساعات. أنا ديما نستخدم الهاتف النقال تاعي، فبالتالي أغناني عن استخدام الساعة، ما عنديش ساعة.